السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم حنديرو مع بعض la recette تاع هاد الكاطو اللي جاي بذوق حلوة الترك والعسل وال fromage. une recette بزاف هايلة، جاي يذوب في الفم مع واحد la crème حشيتو بها، جا vraiment هايل ويذوب وحده. يعني اذا ما درتوش هاد الكاطو ما تقولوش درنا كاطو. ندمت اللي ما بارطاجيتوش من قبل، هذا وين جات l'occasion باه نبارطاجيه معاكم. سيوه البنات ورجعوا لي بالخبر، واللي رايحين يزوروا قناتي لاول مرة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يجيكم كل ما هو جديد. بلا ما نطول عليكم نبداو la recette تاعنا. في récipient ديروا 250 غرام تاع la margarine تكون طرية، وزيدوا معاها 3 حبات فروماج. انا خدمت بهذا le président، جاي فيه le goût تاع الزبدة ولا جاي بزاف بنين، ننصحكم به البنات. خلطوا la margarine هذيك مع الفروماج حتى تولي عندكم une crème. وال fromage تقدروا ديروا حتى 5 حبات ولا. من بعد زيدوا قيس 6 مغارف كبار تاع عسيله، والسكر ما درتش. اذا درتوا خليط بين العسيله والسكر ديروا 3 مغارف سكر مع 3 مغارف كبار تاع عسيله، هكذا كيجيكم le goût سوا سوا، يعني ما يجيش le goût بزاف حلو. من بعد زيدوا ثاني تقيس 6 مغارف كبار تاع حلوة الترك، وخلطوا كلش bien حتى تذوب حلوة الترك، وما كي شغل ما تيبش كي يطيب الكاطو تاعكم. يعني شرط تخدموا حلوة الترك حتى تذوب. واذا خدمتو ثاني بيديكم خلطوا برك مليح les ingrédients تاعكم. من بعد زيدوا 2 مغارف كبار تاع كاوكاو. انا درت كاوكاو بقشورو، حمصتو bien ورحيتو رقيق. كي تتحصلوا على une mousse كيما هادي ابداو طموا la pâte تاعكم بالفرينه، والفرينه خدموا فرينه تكون من النوعية الجيدة، وغربلوها وديروا معاها مغرف صغير تاع خميره الكاطو. والفرينه ما ديروش بزاف من الضربة الاولى، هكذاك باه ما يشيحلكمش الكاطو تاعكم vite fait، وتقدروا تتحكموا في القوام تاع la pâte. La pâte تاعي مازالها جارية، donc نزيد لها شوية فرينه ونبقى نطمها بالعقل. L'essentiel القوام تاع la pâte تاعكم يكون مليح برك، ما كي شغل ما يجيش يابس بزاف وما يجيش طري بزاف، يعني يكون كيما la pâte à sablé. كيف كيف نبقى نطم la pâte تاعي بعقلي حتى نتحصل على une pâte كيما هذه. لازم تكون عندكم une pâte بالقوام هذا. شوفوا شحال طرية وهايله. دوك نبدا نشكل la pâte تاعي. حلوا la pâte تاعكم فوق ال papier cuisson ولا sachet، هكذاك باه تجيكم سهلة ترفدوها، puisque la pâte هذه تجي بزاف خفيفة وكي شغل واعرة شوية في الخدمة. حلوا la pâte تاعكم على سمك متوسط، ما ديروهاش رقيقه بزاف وما ديروهاش خشينه بزاف، وخدموا باي moule حبيتو. انا خدمت بهذا le moule الدائري. كي تكملوا كاع الحبات تاعكم دخلوهم يطيبوا في four تكونوا سخنتوه à l'avance على 170 درجه. كي تشوفوهم تحمروا بداو تحميره مليحة، يعني طفوا عليهم وخلوهم يبردوا. دوك نبدا نخدم la crème اللي نحشي بيها الكاطو تاعي. درت 100 غرام تاع la margarine، انا خدمت ب Opaline، تجي هايلة في la crème. زدت معاها قيس 2 مغارف كبار تاع عسيله، ونخدم bien la margarine هذيك مع العسيله حتى نطلعها. وهنايا ما درتش الكمية تاع العسل كاملة من الضربة الاولى، حبيت نطلع على la crème تاعي غير بشوية. و à chaque fois نحو هذيك la crème اللي تكون لاصقه في الحواشي هكذاك باه تخلطوها bien. من بعد زيدوا قيس 2 مغارف كبار هكاك تاع حلوة الترك، وبقاو خدموا la crème تاعكم bien هكذاك باه تذوب لكم حلوة الترك ويجيكم le goût تاع la crème تاعكم بزاف هايل. ما درتش انا السكر فيها، جاتني الحلاوة سوا سوا مع العسل وحلوه الترك، جاتني بزاف هايلة la crème، ما جاتش بزاف حلوة وما جاتش صامته. ثاني زدت مغرف كبير تاع عسيله مع مغرف كبير تاع حلوة الترك، ونبقى نخدم la crème تاعي حتى نتحصل على une mousse تكون lisse. هنايا الكاطو تاعي راهو طاب وخليته حتى برد، ونجيب هذيك la crème ونحشي بها الكاطو. اذا حبيتوا تخدموا ب la poche à douille ولا اخدموا، يعني تجيكم الخدمة vraiment سهلة هكذاك. انا ما كانتش عندي متوفرة la poche، c'est pour ça خدمت هكايا بالمغرف. ديروا كمية مليحة يعني في الكاطو تاعكم هكذاك باه يجيكم bien farci. كي تكملوا كاع الحبات تاعكم دخلوهم لل congélateur هكذاك باه la crème تاعكم تجيكم كي شغل شاده روحها، باه تجيكم الخدمة سهلة après باه ديروا la décoration لل gâteau تاعكم. l'essentiel كي تكملوا قيس هكذاك 10 حبات ولا دخلوهم ال congélateur، قيس ما ديروا حبات واحد اخرين هكذاك باه تجيكم الخدمة سهلة وتكملوا vite fait. وال gâteau تاعكم خلوه قيس 10 دقائق هكذاك في ال congélateur، كي تولوا ليه تلقاو la crème تاعكم c'est bon شدت روحها. وهذيك la crème اللي تخرج من الطرف نحوها وسقموا bien الحبات تاعكم. هنايا بعد ما خرجت الحبات تاوعي من ال congélateur خدمت قيس 10 هكاك، جبت هذاك le pinceau وبديت نطلي به الكاطو تاعي ونرمدو في لوز effilé كنت حمستو شوية برك. تقدروا تعوضوه بكاوكاو effilé ولا كاوكاو تكونوا كي شغل مرحي، تكونوا رحيتوه، ولا اللوز يكون مرحي. يعني في la décoration ديروا على حساب واش حبيتو. انا كان عندي شوية لوز ودرتو، وفي la touche finale درت شوية مكسرات، واش عندي كاع لوز وجوز وشوية pistache وشوية noisettes، وزدت لهم شوية تاع les cerises مقطعين درتهم هكذاك من الفوق، كنت درتهم déjà في العسل وحطيتهم من الفوق، وزدت شوية تاع la feuille d'or. وهذا ما كان. j'espère que la vidéo تاعي تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires، sans oublier de vous abonner à ma chaîne. نتلاقاو في recette واحدة اخرى بحول الله تعالى. تهلاو في روحتيكم، bye.